السلام عليكم وعلى كل اللي بيشوفوني. اهلا وسهلا بيكم حبايبي في فيديو جديد من فيديوهات شيري كيتشن. النهارده هنعمل مع بعض اكله جميله كده ووجبه متكامله مع بعضها، بعيد عن الطبيخ بقى وعشان حر الصيف والكلام ده، وفي نفس الوقت هي وجبه متكامله جميله جدا هتعجبكم ان شاء الله. هنقول كده بسم الله. هجيب معايا هنا كده بايركس، وبعد كده هجيب التوابل بتاعتي. انا معايا هنا فلفل اسود، بصل بودر، توم بودر، بابريكا، من كل الحاجات دي معلقه صغيره بابريكا. معايا ربع معلقه حبهان مطحون على ورق لورا. معايا معلقه كويسه من بهارات الفراخ، بهارات الشوي يا جماعه، في فرق بين بهارات الشوي وبهارات التتبيل العاديه. ومعايا كده ربع معلقه بشر من جوز الطيب، ودي معلقه صغيره من السبع بهارات. ومعايا كاري وكركم، ومعايا معلقه صغيره ملح. هننزل التوابل دي كلها كده مع بعضها. وهنزل حوالي 3 معالق من الزيت، وعصرة ليمونة، ومعايا حوالي معلقة من الخل، ومعايا كوباية من الزبادي. هقلب كده الحاجات دي كلها مع بعض. انا بعمل في البايركس ليه؟ عشان هو دوت ده القالب اللي عندي اللي هدخل فيه على طول، يعني هتبل فيه وادخل على طول الفرن. خلاص كده بعد ما قلبته كويس هجيب عندي هنا الفراخ. انا معايا 4 اوراق. عايز تعملي فرخه كامله اعملي، انا جايبه 4 اوراق. هجيب معايا كده سكينه كده ليها سن مدبب، وهعمل فتحات كده في الفراخ توصل للعظم. وانا جايبه العظمه بتاعت الدبوس كده كسراها، شايفين مخليها عامله ازاي. وهعمل كده فتحات اهي، ما تخافيش الجلد مش هيبوظ ولا هيجراله اي حاجه، بس الفتحات دي هتساعدني على ان التتبيله تدخل لغايه اللحم من جوه. الفراخ يا جماعه كنت عامله لها طبعا محلول نقع ومنضفاه كويس جدا من بره ومن جوه ومن تحت الجلد وكل حاجه زي ما انتم شايفين كده. هعمل كل الاوراق عندي بالمنظر دوت، هفتحها كلها كده. انا جايبه عندي 4 اوراق. لو حابه تعملي بفرخه كامله وتقسميها من النص اعملي زي ما انت عايزاه. انا هبدأ كده اتبل الفراخ دي كده كويس قوي، التتبيله الحلوه بتاعتنا ديت، وهدخل كده التتبيله في كل حته. شايفين؟ هحاول اغلفها كويس جدا بالتتبيله دي تحت الجلد وكل حته. انا يا جماعه بشيل الحاجه اللي بتبقى هنا ديت، الفشه بتاعت الفراخ، عشان بتعمل زفاره وحشه جدا. تتبلها كده كلها كويس. انا جايبه زي ما قلت لكم 4 اوراق.
احنا عندنا ما بنحبش الصدور بتاعه الفراخ، عشان كده بصراحه انا ما بجيبش الفرخه الكامله. لازم نفتح كده وندخل التتبيله جوه. بس كده انا خلصت. انا هسيبها في التتبيله الجميله ديت كده المده ما تقلش عن ساعه طبعا. ده لو مستعجله، مش مستعجله ممكن تسيبيها في التتبيله ديت ساعتين 3 براحتك. انا هسيبها كده بالشكل دوت في التلاجة طبعا، عشان الجو حر والفراخ بتاعتنا ممكن تبوظ من الحر. شايفين بقى ميزة ان انا ببقى كسرة الدبوس، ان انا بعرف اشكل الاوراق في الصينية زي ما انا عايزة، بحيث اقدر ان انا اخليها تحمر من كل النواحي تبقى مفرودة. خلاص كده انا خلصت. انا هسيبها في التتبيلة ديت لمدة ما تقلش عن ساعة او ساعتين، وبعد كده هنعمل مع بعض رز جميل جدا بالخضار. هوريكم دلوقتي. هنشيل الفراخ دي وهوريكم هنعمل الرز ازاي. دلوقتي كده يا حبايبي هنعمل مع بعض الرز اللي بالخضار. انا حطيت هنا حله تسخن على النار وحطيت فيها سمنه، ومعايا هنا ايه، معايا هنا جزر مبشور وشويه فلفل اصفر على اخضر كده، فلفل رومي، وشويه بسله. هننزل بيهم كده. انا هقلب فيهم شويه في الزيت السمنه دوت لغايه ما احس انه البسله دبلت معايا شويه. احنا كده يا جماعه بنعمل وجبه كامله على بعضها، من غير خضار ومن غير طبيخ ولا كلام من ده، عشان خاطر الحر، وفي نفس الوقت هندخل لاولادنا الغذاء اللي جسمهم محتاجه. يا سلام كمان لو عندك حته لحمه مفرومه صغيره كده وحطيتيها معاها هتديله طعم فظيع. شايفين البسله بدأ لونها يغير معايا ازاي؟ انا هفضل اقلب كده لغايه ما احس ان البسله بدأت تدخل معايا في السوا. هنزل دلوقتي عليها معايا مكعب مرقه خضار، خليها كده تدوب معاها وتطعم منها. وهحط معايا كمان كده شويه من الفلفل الاسود، هينكئوا الخضار وهيدوله طعم جميل جدا. خلي بالك ما نحطش مكعب المرقه غير لما نحس ان البسله دبلت شويه ولونها غير، عشان ما يلزقش معاكي في الحله من تحت. شايفين كده البسله لونها معايا غير ازاي ودبلت شويه، هو ده اللي انا عايزاه. خلاص كده اول ما توصل للقوام ده هجيب معايا هنا، انا معايا رز بسمتي هنا مغسول بس مش نقعاه. لو عايز تعملي بالرز بتاعنا المصري العادي برضو عادي، مش هيقول لا يعني، هيبقى في منتهى الجمال. وهاخدهم برضو كده مع بعضهم كده تشويحه كده حلوه. دلوقتي خلاص اول ما تشوحوا مع بعض تشويحه كويسه هنزل عليهم بقى بالميه السخنه.
وهنقلب كده تقليبه كويسه ونلم الجناب كده وكل حاجه. يبدأ ان احنا كده نشوف الملح بتاعنا. عايزين طبعا شوية ملح. طبعا يا جماعة الرز البسمتي بياخد مية ضعف الرز المصري، بس انا ما زودتش المية لان الخضار ده عندي بينزل طبعا مية، فعشان الرز ما يعجنش مني. خلاص كده انا دوبته، هسيبه بقى على النار عالية يغلي. اول ما يغلي هوطي عليه عادي جدا زي ما بنسوي تسوية الرز العادي. اول ما يتشرب من المية هوطي عليه وهنقله على العين الصغيرة خالص. هو بدأ يغلي معايا اهو، هسيبه بقى زي ما قلت لكم، هغطي عليه واول ما يتشرب من المية هنقله عندي على العين الصغير. تعالوا بقى مع بعض كده على ما الرز يستوي، تعالوا نعمل مع بعض شويه سلطه خضرا كده حلوين. نجيب معانا كده برضو بوله، ومعايا هنا انا مجهزه ايه، معايا بصل مبشور، ومعايا فلفل الوان، ومعايا طماطم، ومعايا خيار، ومعايا جزر مبشور. انا بحب احط البصل والجزر في السلطه مبشورين، بيدوا طعم احلى. نقلب بقى الكلام ده كله كده مع بعضه. هنحط معانا بقى شويه ملح، وهنحط معانا شويه عصير ليمون كده كويسين، وهنحط شويه فلفل اسود، وهحط كمان معاه شويه زيت. الزيت يا جماعه كويس جدا في السلطه، ما بيخليهاش تدبل مني بسرعه. لو اتحطت في التلاجة ولا كده بيحافظ على الخضار، يفضل واخد القوام بتاعه محافظ عليه. انا ما بحطش على السلطه اكتر من كده، يعني هو يدوبك الليمون والملح والفلفل الاسود بس، شويه الزيت. ليكي اضافات تانية او بتحب تضيفي اي حاجه تانية ليك حريه الاختيار برضو. بس كده خلاص، ودي السلطه الجميله بتاعتنا خلصت. يبقى كده خلصنا الرز وخلصنا السلطه. تعالوا بقى نجيب الفراخ ونشوف هنعمل فيها ايه دلوقتي. كده يا حبايبي الفراخ بتاعتي خلاص انا طلعتها هي من التلاجة. جبت معايا هنا طماطميتين مبشورين، وهحط كده على هغلف بيهم كده الفراخ. تديها برضو لون حلو. انا بحاول اوزعها كويس عشان كل حته تتشبع منها. بحاول ان انا اقلبها كده بالخليط. طبعا يا جماعه انا مشغله الفرن
بقاله حبه عشان لازم الفرن يكون سخن جدا. خلاص كده. هجيب معايا بقى على الوش كده رشه ملح بسيطه جدا. شايفين انا برش كده رشه ملح كده خفيفه بايديا، لان رشه الملح على الوش بتخلي الجلد يشد شويه وينشف حبه. لو مش عايزينه يعني متحمر تحميره كويسه ما تحطوش الملح دوت. نفس الكلام هحط برضو رشه خفيفه من الفلفل الاسود. بس هنيجي بقى كده للصينيه. هي دي الصينيه اللي احنا هنسوي فيها. هجيب معايا منديل وهحاول ان انا انضف كل الاطراف بتاعه الصينيه بالشكل ده كده. عشان الاطراف ديت هتتحرق في الفرن وهتديني ريحه وحشه. بصوا بقى يا جماعه، الفراخ لو كانت عندي عاليه عن الصينيه اللي انا بخبز فيها هحط عليها ورقه زبده. انما انا عندي عشان الفراخ نازله لتحت ومش معديه الحواف بتاعه الصينيه هحط عليها ورقه فويل. هقفلها كده كويس جدا بورقه فويل. شايفين؟ لو حسيتي ان التقفيله بتاعتك مش كويسه ممكن تحطي طبقه تاني من الفويل. انما انا قفلتها تقفيله كويسه جدا اهي. الفرن عندي سخن، هدخلها الفرن. هتقعد بالظبط يا جماعه من ساعه لساعه وربع. واول ما احس ان هي استوت هفتح عليها الورق الفويل وهسيبه وشها يحمر ربع ساعه. ندخلها مع بعض الفرن وهوريكم شكلها باذن الله اول ما تطلع. ده كده يا جماعه شكل الاكل بعد ما خلص اهو. شايفين؟ ادي الفراخ شكلها تحفه جدا. الاسود ده يا جماعه من الفلفل الاسود. شايفين شكلها عامل ازاي؟ مستويه جدا وفي منتهى الجمال. وادي الرز بتاعنا جميل، رز مفيد جدا بالخضار، في كميه فيتامينات عاليه جدا. وادي السلطه الخضراء بتاعتنا الحلوه. شايفين الزيت بيديها لمعه حلوه ازاي وبيخليها تحتفظ كل الخضار يحتفظ بشكله وقوامه. دي كده وجبه الغدا بتاعتنا. لو عجبتكم الوصفه ما تنسونيش في اللايك، ولو لسه ما اشتركتوش في القناه نوروني واشتركوا عندي. اسيبكم على خير في فيديو جديد من فيديوهات شركتي.